بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. هذه الشلالات طال عمرك، هذه الشلالات في الخريطة، ما شاء الله تبارك الله. يوم الخميس الموافق 16 شهر صفر 1440 شلالات. هذه الشلالات وثقناها في الخريطة، ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعلها امطار خير وبركة يا ارحم الراحمين. شوف الشلالات في جباله، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. اللهم اجعلها امطار خير وبركة يا ارحم الراحمين. قول امين. ما شاء الله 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 تبارك الله، ما شاء الله. صارت على عصرها الاودية والشعاب. اللهم اجعلها امطار خير وبركة، اللهم اجعلها ما شاء الله تبارك الله خير. ترى عن النبي شلالات، والله شلالات. اللهم اجعلهم خير.